أدري الاختصاص بس هو في العلوم السياسية على ما أظن، هو تقريبا نفس الاختصاص بتاع الدكتور مناصلي. جميل. اوكي. اوكي هذا ان من شاء الله ولا جهة. يهمك. ومن جهة نعم. ثانية، أنا بصراحة يعني أنا أسير على سيرك. أنا لا ألومك في الحاجات اللي هما قالوا بأنك غلطت إلى آخره. أنا أسميها حرية التعبير، طالما نحن في دولة القانون ودولة الديمقراطية ودولة يعني الواحد كيعبر بالرأي ديالو. وقد يقول قائل مثلا أنا أقول بعكس ما تقول، فحتى هذا هو رأيي. فالذي أريد أن أقول أسعد الشرعي فهو يمني طبيعي، ليس ملم بكل شيء مغربي، يعني سواء على مستوى الثقافة أو العادات أو التقاليد إلى غير ذلك. فلو خطأ مثلا خطأ أو عثرة لسان فنشد بيده إلى غير ذلك، طالما نحن مسلمون تجمعنا كلمة الإسلام وإنما المؤمنون إخوة إلى غير ذلك. وحتى الناس اللي هما كيطالبوه بالاعتذار الى غير ذلك، فانا كنشوف بان هذا السيد هذا قدم حاجه يعني تفوق الاعتذار. ما خصناش حنا المغاربه نبقاو واقفين عند واحد النقطه اللي هي بسيطه: لا اسعد الشرعي يطلع باعتذار، لا اسعد الشرعي انت اسات للملك. المغرب فيه رجال، فيه اعتذار. سلطه. اعتذار. طيب لحظه يا اسمعوا اخي. اسمعوا اسمعوا اسمعوا. اسمع. قفل. سد المايك. سد المايك. يريدوا اعتذار. يعني هذول، شوف، اولا انا اعتذر الان، لكن سأبين لكم أن هؤلاء طلبهم للاعتذار ليس حبا في الملك وليس غيرة له. أما أنا فقد اعتذرت للملك قبل أن آتي المغرب. يعني واحد يدخل المغرب ويقول: يا جلالة الملك محمد السادس، أنا قادم إلى البلاد في حماك، أنا في حماك. ما معنى هذا؟ يعني بالله عليكم، واحد داخل في حمى شخص، أليس يراهن عليه؟ وأليس يراه عدلا؟ وأليس يراه ثقة أصلا؟ وإذا كانوا يريدون اللفظ: أنا يا جلالة الملك محمد السادس أعتذر إليك وإلى الشعب المغربي عما بدر مني، وأقول لك أن هناك من شعبك من يعيدون تلك المقاطع كي يسيئون إليك، مقاطع قد تبرأ منها أسعد الشرعي ونثرها وأصبحت من الماضي وتاب عنها واعتذر عنها، وأن هناك مغاربة يتاجرون باسمك يا جلالة الملك لكي ينالوا من أسعد الشرعي، وأنهم يعيدون عبارات التي تسيء إليك وإلى شخصك المحترم المقدر، ليس بنية صادقة. أنا أقول يا جلالة الملك محمد السادس وعلى السلطات في المغرب أن تلك المقاطع لا تمثلني، وأبرأ إلى الله منها، ولا عادت لي، وأنا أتوب إلى الله منها. كانت سقطات وكانت غلطات وكانت أخطاء بشرية من العبد الفقير إلى الله أسعد الشرعي، قالها في شخص الملك محمد السادس، وأنا أبرأ إلى الله من تلك المقاطع. فإن وجد يا جلالة الملك من شعبك المغاربة من يعيد تلك المقاطع فهو الذي يسيء إليك وليس المتحدث في المقطع. هذا الكلام وصلوه. هذا تعميم لجميع المغاربة، إلى الديوان الملكي، إلى جلالة الملك، ولو أنه لا يعرف أن هناك شيء اسمه أسعد الشرعي، لكن دعني أكلمهم بعقليتهم. من أخرج تلك المقاطع ومن يعيد تدوير تلك النفايات الذي أنا أعتبرها نفايات وأنا الذي تكلمت، هذا الرجل يسيء إليك. هو من يعيدها كي ينال مني. هذا أولا يقدح في عدالتك أنت، لأنني دخلت إلى المغرب بعد أن كنت قد أسأت لشخص الملك، ودخلت في حماك وحميت داخل المغرب، وحصلت الحماية وحصلت الدعم وحصلت الاحترام وحصلت الاستقبال. فإن كان هذا يرونه قصور منك فهذه إساءة إليك، وهذا إساءة للسلطات داخل المغرب، لأنني دخلت وليسوا هم ملكيون أكثر من الملك. هذا حتى أقطع عليهم الطريق. عمموا هذا الكلام وافتحوا هذا الكلام. هم يطالبون بالاعتذار. أعتذر لجلالة الملك محمد السادس وللأسرة الحاكمة وللديوان الملكي ولكل مغربي ولكل مغربية على كل كلمة سوء قلتها في ملككم، وفي كل لفظ سيء قلته في ملككم، وفي كل سبة سبيتها ملككم. وأنا أبرأ إلى الله من تلك المقاطع، وأنا أبرأ إلى الله من تلك المقاطع. فمن أراد أن يعيد هذه المقاطع من المغاربة فهو مشكوك فيه. يا مغاربة عمموها. أقسم بالله لا همهم ملك ولا يريدون ملك، وليسوا ولن يكونوا ملكين أكثر من الملك. أنا دخلت البلاد تحت نظر وسمع الحكومة والمخابرات والدولة، ووجدت إكرام حتى من الجهات الرسمية التي عينها الملك
أي اللي عينها الملك الذي تعتبرون أنفسكم أنتم أنكم ملكيون أكثر من الملك. دخلت المغرب ودخلت المطار واستقبلني العمال الذين معينين شخصيا من الملك، عمال في مدن مغربية استقبلوني، وفي دوائر حكومية ودكاترة مغاربة استقبلوني، وهذا دليل على أن هذا اعتذار مني قبلوه، وأن أسعد الشرعي أصبح يعني الزيارة جبت ما قبلها وانتهينا وخلصنا. فمن يعيد أكررها المرة الرابعة، عمم يا ياسر، عمموا يلي في القست، عمموا يلي في اللايف، عمموا هذا الكلام. أقسم لكم بالله يمينا أن همهم الأول الأدسنس والفلوس والمتابعات، وليس شخص الملك محمد السادس. أقسم بالله أن من يكثر الكلام عن الملك وملكي وملك وملكي وملك وملكي لكي ينال من أسعد الشرعي، هذا يظهر الملك على أنه ضعيف، ويظهر على أنه يعني ينزله من مكانته. فعليكم أن تلجموا هؤلاء. هذا هو اعتذار، هم يطالبون بالاعتذار، هذا هو اعتذار. للمرة العاشرة أعتذر للملك محمد السادس، وأعتذر للأسرة الحاكمة وللديوان الملكي وللأساتذة الكرام ولكل مغربي ولكل مغربية، لأنني أسأت إلى شخص عزيز عليكم. انتهى الموضوع، وهذا الكلام وصلوه لهم وانتهينا. من يعيد، ركزوا على هذا الكلام. أنا أريد أنهي الموضوع هذا اليوم، ننهيه. أنا اليوم مغاربة يهددونني بالقتل على أساس أن عندهم غيرة من الملك. يهددني، قال أنت سبيت ملكي، ملكك سمح لي بالدخول غصبا عنك أنت يا غبي. دخلت المطار ولقيت استقبال لم يسبق لشخص. هذا دليل على أنهم يعرفون معادن الرجال. هذا دليل على أن على أن المخابرات المغربية والحكومة المغربية تعرف معدن الرجل. نعم أسأت، لكن لم يكن إساءتي بخبث أو بحقد. نعم كانت طيشة مراهق أو طيشة مراهقة إعلامية أو طيش واحد بادئ قناة، ربما ما وصفت الحالة بشكل سليم، خرجت مني ألفاظ. ودخلت البلد، دخلت بلدك، دخلت تحت، أنا ما تهربت. دخلت من المطار وقابلت ناس رسميين، وصلت إلى أعلى المراتب، وصلت ناس معينين من الملك شخصيا. يا غبي ناس قابلتهم وظائفهم معينين بقرارات ملكية. لو أن حكومتك ودولتك تعتبرني مسيئا للملك، كيف سيستقبلني عامل عينه الملك؟ كيف سيستقبلني إناس؟ علشان تعرفوا يا جماعة أن المتاجرة بملك البلاد هي الإساءة الحقيقية له. عشان تعرفوا أن من يعيد تلك المقاطع القديمة ليس حبا في الملك، هو يريد أن ينال مني ويحرض علي المغاربة ويدعوهم إلى قتلي، القتل. يقول لك يتحداني أجي المغرب، وقد تم التغرير بها أخي أسعد. ربما دقيقة. خلني أكمل هذا الكلام عشان نحسم هذا الموضوع وتخرجوا منه. ولا أريد أن أكون أنا مادة للنقاش بينكم كمغاربة. لا أريد أن أكون مادة، لا أريد أن يقحم الملك يا أخوان. والله العظيم أن هؤلاء أحزنوني، ليس من شخصي أنا، والله أنهم خدموني. الذي ما كان يعرفني في المغرب الآن عرفني. عملوا لي إشهار لو دفعت عليه $100,000 والله ما حصله. إشهار ضخم. أوجدوا لي محبة إضافية من المغاربة فوق ما كانت لي، لأن هؤلاء شذاذ آفاق. يعني نفس أسلوب التبونيون اقتلوه. يقولون هكذا الكبرانات من داخل الجزائر، اقتلوا أسعد الشرعي ودمه في رقبتي لأنه أساء إلى الشهداء، وأنا ما سبيت الشهداء. نفس الأسلوب، اقتلوه لقد أساء إلى الملك. ها أنا قد اعتذرت، وها أنا قد نفضت يدي من الموضوع. وإذا واحد منكم فتح هذا الموضوع أو أعاد العبارات التي كنت أقولها في الملك محمد السادس، أنا أبرأ إلى الله منها، وما عادت تمثلني، وهي تمثل من يرددها ومن يجترها. صلى الله وبارك. اللي بعده، من الذي بعده؟ أنا. لحظة، الأخ حمزة كمل ولا ما كملش؟ لا باقي ما كملتش اخويا اسعد. طيب تفضل. اهلا وسهلا بالاعتذار، ولو انني ماشي من المغاربه اللي كيطالبوا بالاعتذار، هذه اول شيء. لا المهم شوف، أنا قطعت عليهم الطريق. ما عندي 100 سالك، برافو عليك. الاعتذار قد تم. شوف أنا لا يمكن أن يستقبلني مغربي واحد لو أنه يراني مسيئا للملك. أنا دخلت ما في مدينة لو دخلت البيوت عند نخبة المغرب، نخبة زبدة المغرب، الزبدة
الزبدة ديال المغرب دخلت بيوتهم واستقبل، والله لو كانوا يعلمون أنني مسيء للملك لما أدخلوني بيوتهم. هؤلاء ملكيون أكثر من الملك. فأنا اعتذرت، بس أقطع الطريق، خلاص ما عاد لهم حجة، انتهى أمرهم، خلاص خلصوا. تمام. حتى انتم الان اصبح لكم موقف قوه. هم يقولوا لماذا اسعد لا يعتذر؟ انا اعتذرت يا اخي، وكررت الاعتذار 5 مرات، وتستطيعوا الان ان تحطوا اصابعكم الاثنين في عيونهم، قولوا اسكتوا، الرجل تبرأ من الكلام. انا احب الملك محمد السادس، اقسم بالله انني اجل هذا الرجل، اختلف مع سياسته عادي، لكن على الصعيد الشخصي رجل ليس دموي، ليس قاسي، ليس مستبد، ليس متكبر، رجل محترم. وزاد حببني فيه عندما دخلت المغرب ورأيت الدولة ورأيت المنشآت ورأيت البنية التحتية ورأيت المغاربة ورأيت التآلف والتعايش والمحبة والقيم المغربية الذي يضربوها هؤلاء الآن في العمق. القيم المغربية التي سحرتني وسحرت كل زائر للمغرب. قسما بالله عندكم قيم ما عادش موجودة في الشعوب، اندثرت. عندكم قيم التسامح حقيقية موجودة، عندكم دماثة الأخلاق والتعالي والتسامي عن الأخطاء، عندكم التسامح. أنا جربت التسامح، أنا بنفسي جربت التسامح. سامحوا معي. يأتي لك شوية حثالة، أصحاب قنوات خاوية، أصحاب قنوات نسج العنكبوت فيها، يتاجرون باسم أسعد الشرعي الملك محمد السادس، يتاجرون باسمي كي يحصلوا على لايفات ويحصلوا على لايكات ويحصلوا على شوية أدسنس باسمي، باسم أنه أنا أسيء للملك. هذه متاجرة بجلالة الملك، أنتم أدرى بها الآن. أنا نفضت يدي من الموضوع، والموضوع أصبح مغربيا بحتا. تفضل يا أخي، كمل في دقيقة. نعم. انا بصراحه كنتمنى من المغاربه وهذا الحضور الكرام اللي هما 3400 واحد تقريبا، يعني هذه الحرب الشرسه اللي هما نوضوا على اسعد الشرعي، كنتمنى من كل قلبي ينوضوها على هذاك اللي من بني جلدتنا، اللي قال في المغاربه ما قال، من اللي قال عند قولته الشهيره غيبان لك المغربي نازل الشارع وتابعوه 20 واحد. يعني انا كنقول فقط 10% من هذه الحمله الشرسه على اسعد الشرعي نتمنى على الله يديروهم على السيد، باش ياكدوا لنا بانهم هما فعلا ملكيين. انا ما عرفتهمش امتى كانوا ملكيين، ايام حركه 20 فبراير ملي كانوا كينزلوا كيقول لك الشعب يريد اسقاط النظام. فين كنتوا؟ علاش ما زنتوش نتوما من البيوت باش تهاجموا هذاك الناس اللي كيقول لك الشعب يريد اسقاط النظام؟ حنا كنعرفوهم كلهم مرتزقه، اصحاب قنوات تابعين للادسنس، هذا لا يخفى علينا. وانا اتحدى اي واحد فاتح قناه كيقول لي كندافع انا على القضيه الوطنيه، النهار يتحيد ليه الادسنس اقسم بالله الذي لا رب سواه ما تلقاش حتى شي واحد فاتح قناه كيتكلم على القضيه الوطنيه. طالما فيه فلوس، طالما فيه قضيه وطنيه، يتحبس الادسنس، ما فيه لا بطيخ ولا يديك ولا يخليك. هذا يعني بايجاز اخي اسعد الشرعي. وما تنساش باش تحاول ان شاء الله تستهدف الدكتور تاج الدين الحسيني، هذا من جهه. وانا كيف اؤمن بهذه القضيه او هذا النقاش؟ والله عز وجل يقول وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. ناس فاتحه بوتوث، مع كل احترامي للناس، فاتحه بوتوث على الساعه 3 صباحا، 4 صباحا، 5 صباحا، الناس يعني جسدك عليك حق، وانت فاتح كتكلم كتدافع عن القضيه الوطنيه. بغاو يقسموا لي بلادي، اش من بلاد عندك انت غيقسموا لك؟ اش جاو عندك؟ راه اللي الناس اللي هما كيدافعوا على القضيه الوطنيه الاحرار هما هؤلاء المرابطين اللي في السلطه على الصحه في الحدود المغربيه. هؤلاء هما الرجال. انت شاب جوال في البيت ديالك، سخون في البطانيه ديالك، واكل شارب معشي، وكتقول كندافع على القضيه الوطنيه، كندافع على الصحراء. يخيل اليك. هذا باختصار. وعلى فكره يا اخي اسعد الشرعي، معك الاخ اللي بعث لك الفيديو البارح بالليل، الفيديو بتاع اليمن اللي فيه الصوره بتاعتك. اهلا، اشكرك شكرا جزيلا. الرقم الاماراتي. انا عندي معك كلام ان شاء الله، حاول تجاوب. يلا في امان الله. تمام. القلم. طيب، الاخت سعاد، ثم الاخ اسامه، ثم او نزار، ثم اسامه، ثم ياسر. عفوا بسرعه، اختصار شديد. حسنا. السلام عليكم. السلام عليكم اخ. واش لا من اللي تكلم؟ انا الاخ نزار. سعاد ثم نزار. انا داكور. يا تفضل يا سعاد. السلام عليكم اخي اسعد. والله نتشرف وحق الله. انا لم اعرف انني غادي تستقبلني دابا. والله العلي العظيم فرحت فرح
لا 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 يوصف. اسعد والله لا تنتشرفوا بك ومرحبا بك والف مرحبا في عندك في المغرب. والمغاربه هم الذي رايتهم في المغرب، وليس المغاربه اللي كاينين دوك العشره ديال التبونيين المغاربه اللي كاينين في التيك توك. هادوك تبونيين مغاربه، واحد المجموعه يوم ممكن دوك النساء متزوجون بجزائريين يقتلونهم عصا ليل نهار ويقولون لهم حاربوا أسعد الشرعي. والله العلي العظيم. أما نحن فنحبك في الله. لما أنا أترقب ليل نهار، أنا عرفت التيك توك إلا بأسعد الشرعي، لم أكن أعرف هذا التيك توك هذا. والله العظيم كنت تنشوفك في مساحات أسعد الشرعي وأشوف اليوتيوب شرعي تيوب، ولما تكون تدير لايف في الشرعي تيوب تقول أنا سوف أنهي مع اليوتيوب وأذهب إلى التيك توك. وبدات درت تيليشارجيت تيك توك وبدات اتتبعك هنا تنتبعك هنا في التيك توك. والله العلي العظيم حنا مفتخرين باسعد الشرعي وكل الناس العرب اللي تيجيو عندنا المغرب. ولقد رسلت لك واحد النهار واحد الميساج في الواتساب شحال هذه قبل ما تدخل المغرب، قبل ما انت تدخل لي المغرب. قلت لك غير على فاش كنتي، حيت انا كنت متبعك قبل ان تدخل الى المغرب، لما كنتي تتعلق على محمد السادس، وصفت لك قلت لك انايا راه حنا نحن المغاربه نحبك في الله ونحب الملك ديالنا. يعني علق على السياسه المغربيه واترك هذه اللي قلتها. وبعد ذلك والله احببناك، والمغاربه هم اللي شفتيهم والله العلي العظيم. وزوجة بومهدي تمثل جميع النساء، هذوك هما النساء المغربيات وليسوا نساء تيك توك ولا المغاربه التبونيون. هذا الشيء اللي بغيت نقول لك. والله لا لا تغلطي في نساء التيك توك، لانك انت موجوده في التيك توك، حتى اللي في التيك توك محترمه. دابا انا احنا من اسعد الشرعي. هذوك يغلطون فينا ليل نهار، لا يهمني في ذلك. اما هذوك فنحن نغلط معهم التبونيون المغاربه، لانهم لو يريدوا يقولوا شيء، يبغوا يقولوا شي حاجه يمشيو يقولوها للناس الذي يحاربوننا بوسبير، يحاربوننا باشياء ليست فينا. أما أسعد الشرعي لماذا؟ أنا أحب منصة أسعد الشرعي ولا عزاء للحاقدين. اللي بغى يشوف شي منصة أخرى يمشي يشوفها. وحاجة أخرى أسعد أخويا، حنا القضية ديال اليمنية راه لا نعرفها كثيرا. هو كان اللايف هذا عن اليمن، ثم أخرجونا عن اليمن. كان الموضوع عن دور المغرب في التحالف في اليمن ودور الجزائر، لكن الجماعة أخرجونا عنه. لا بأس، نفتح لكم لايفات إن شاء الله أخرى ونتيح لكم المجال أن تسألوا عن الشأن اليمني، ونحن نجيبكم إن شاء الله بكل حيادية وبكل قوة إن شاء الله. شكرا لك يا ماشي بارك الله فيك أسعد. وإن شاء الله حتى إلا كنتي هنا في الصيف إن شاء الله، إلا مشيتي الصيف للمغرب حتى حنا إن شاء الله، أنا كاينة في فرنسا، نجي أنا والزوج ديالي نسلموا عليك واخا فين ما كنتي. انت وبومهدي بارك الله فيك. واخ ياسر، بغيت نسلم على ياسر، والله العظيم ياسر يمثلني. ياسر ترنح ونزل، ما ندري ايش عنده مشكله دائما. صافي معليش. يلا السلام عليك اخي اسعد. نعم اخويا. شكرا لك. كاو ساليتي دابا. رشا غنسلم على رشا حيت دخلت عندها ذاك النهار مسكينه، الله يجازيها بخير. بارك الله فيك. نعم. يلا السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. تفضل. يعني انا هبطني يا اخي. هبطك انا. هبطني يا اخويا، ما تنعرفش نهبطك. حاضر، انا هبطك.